في ناس كتير بيتحرقوا من جواهم، بس مش عشان الضغوطات اللي حواليهم، عشان الكلام اللي هم عايزين يقولوه ومش لاقيين حد يفهمه غيرهم. اوقات كتير في مننا ناس بتحاول تواجه اللي بيحصل لها وهي بتتكلم بس مع نفسها، ولما بيتواجدوا في مكان وبيحاولوا يتكلموا مع حد، هما مبيبقوش محتاجين اوقات كتير ردود، بيبقوا محتاجين حد يسمعهم عشان يساعدهم من خلال السمع، مش من خلال ردود وتوجيهاته، لان هما فعلا بيتحرقوا من جواهم عشان حاسين ان هما في مكان مش بتاعهم. اللي انا حابب اقوله، لو قابلتوا حد حابب يتكلم، خلوه يتكلم واسمعوه من غير ما تردوا. ولو رديتوا وقال لكم انا كويس كده، سيبوه شوية. هو بالظبط عامل زي الأعمى اللي انتوا بتحاولوا تساعدوه عشان يعدي الطريق وهو يقول لك لا أنا كويس. لأن أوقات كتير لو انت غيرت له طريقه هيتوه، مش هيعرف يرجع. تحلوا بالصبر وخلينا نسمع بعض أكتر. أشوفكم على خير وأتمنى لكم حياة سعيدة. باي باي.